ده ابننا كايل، شاب بيقضي وقته نوم في اوضته، يعني ما بيعملش حاجه في حياته من الاخر. المهم بتدخل عليه مامته بتصحيه عشان النهارده بيكون اول يوم مدرسه، وكايل بيقول لها انا حاسس اني مش كويس النهارده، ما تسيبيني انام شويه. فامه بترد عليه انا حاسه كده برضه يا حبيبي، دقيقه ولاقيك ورايا. كايل بعدها بيتصل بوالده، وخصوصا ان والده ووالدته منفصلين من فتره، وامه نقلت كايل واخته لبلده بعيده علشان يعيشوا مع جدهم. وتحت بتكون قاعده اخت كايل ماكسي على الترابيزه، وبتقول لها مامتها سيبي الموبايل ده يا بت وافطري يلا. وبينزل كايل وماكسي بتضحك على لبسه، اللي هو ايه ده يا عم كايل انت رايح البحر ولا ايه؟ المهم كايل بيبقى زعلان عشان ابوه وعده هيشحن له عربيته من كاليفورنيا، ولغايه دلوقتي ما وصلتش. فامه بتعرفه ان ابوه عاطل اصلا من غير شغله ولا مشغله، هيجيب فلوس الشحن منين؟ وبتقول لهم انها عارفه انهم متضايقين من اللي حصل، بس هي عملت كل ده لمصلحتهم. بيروح كايل المدرسه، وبنلاحظ انه بيحب السكيت جدا، وهناك بيفضل يسال عن الفصل رقم 23، وبيقابل مجموعه شباب واقفين، ولما بيسالهم بيعرفوه انه بيكون بعيد جدا عن هنا، وبيقولوا له يمشي لاخر الطرقه، وبيطلع انهم واقفين جنب الفصل اصلا. اما عمنا كايل بيفضل يدور زي العبيط، وهو ماشي بيقف عند شباك وبيشدوا بنت بتغني بصوت جميل، وبيفضل يبص لها باعجاب. المهم كايل بيوصل للفصل اخيرا، والمدرسه بتقول مين الطالب الغريب ده، وبيعرفها بنفسه، فبتقول له طب شوف لك حته تترمي فيها. بيطلع كايل من الفصل، وهو بيحط حاجته بيلاحظ ان نفس البنت اللي شافها بتغني، وبيقرر يشد حيله كده وياخد بعضه ويروح يتعرف عليه. وبيعرف انه معجب بصوتها جدا، فبتشكره وبتقول له ان اسمها داني. وهما بيتكلموا بيدخل واحد تصرفاته غريبه كده اسمه براين. هو انت يا هانم بتحاولي تخليني غير يعني ولا ايه؟ ايه اللي موافق مع الشاب ده في وسط المدرسه؟ فبترد داني ده كايل يا براين، يعني ما فيهاش حاجه. بيعدل نفسه وبيبص على كايل وبيهدده ما يجيش عند حبيبته تاني. فبتقول له داني بعصبيه حبيبه مين يا عم الامور، انت بتغني معاه في الفرقه وبس. وبتبص له من فوق لتحت، وبتستغرب لما بتلاقيه لابس بنطلون حريمي. فبيقول لها انه كان عليه خصم هايل، وبيحذر براين كايل لاخر مره، وبيسيبه وبيمشي. وبيقعد كايل ياكل، وبتدخل عليه ماكسي بس مش لوحدها، مع حبيبها اللي اسمه شينج. وبيقول لها كايل عرفتي منين ده يا بنت يا ماكسي؟ ده صيني مش خايف يتكسب منك. فبتعرفوا انه قاعد هنا في امريكا عادي بس محتفظ باصله. وبعدها بتاخده وبتمشي. وبيفضل كايل قاعد، وبيجي ولد اسمه لوني يتكلم معاه، وبيتكلم كتير جدا كده وما بيفصلش. وبيكون كايل مستغرب من تصرفاته قوي. ولوني بيعرف ان محدش بيطيقه في المدرسه دي، قام قال له طب ما عندهم حق يا عم انت في ايه؟ وفجاه بيدخل عليهم دريك، ده بقى الشاب الروش بتاع المدرسه. وهنا بيطلب من لوني انه يركز شويه في حل الواجب بتاعه، عشان اخر مره جت جيد جدا بدل امتياز. فبيستغرب كايل وبيسال لوني ليه بيعمل له الواجب. فبيقول لوني ان دريك امهر لاعب هوكي في المدرسه، ودخل بطولات كتيره، ده غير انه عنده قناه يوتيوب وليه جمهور، وانه مصاحب اجمل بنت في المدرسه، واللي بيكون عندها متابعين كتير قوي على الانستجرام. عايز نرفض اكتب له الواجب ازاي بس يا عم كايل؟ وبيحذروا ان ده بالذات ما يجيش عنده خالص. فبيعرفوا كايل انه مش من محبين الهوكي كده كده ومش مهتم. وفجاه بيضايقهم دريك وبيرمي علبه عصير عليهم، والكل بيضحك. وبيجي بعدها يعتذر دريك لكايل عن اللي حصل، وانه كان بيهزر معاه. وفجاه بيجي من وراه صاحب دريك وبيزقه، وبيوقع الموبايل بتاع كايل في الارض. وبيفضلوا اصحاب دريك يموا لبعض لغايه ما بيخبطوا دريك في الحيطه بعصايه الهوكي بتاعته، والموبايل بيفارق الحياه زي ما انت شايف كده يا باشا. وبيعرف كايل ان ايامه في المدرسه دي مش معديه، وبيروح بعدها المول عشان يصلح موبايله. وهناك بيقابل شخص شكله مضحك قوي بيفضل يتكلم بطريقه غريبه، وكايل بيستغرب هو ايه الراجل العبيط ده، انت هتصلح لي الموبايل ده يا عم انت ولا امشي؟ فبيقول له الراجل طبعا بس بقول لك ايه، هتيجي تطير معايا شويه. وبيطلب منه يغمض عينيه ويتخيل ان الحاقدين تحت بيبصوا له وهو طاير. وطبعا كايل مش عارف يعمل اي حاجه غير انه ياخده على قد عقله. المهم بعدها بيطلع الراجل موبايل، وبيعرف كايل ان عليه تطبيق اسمه الكون، وان هو اللي عامله. وبيقول له بص كده يا كايل شايف ايه؟ رد كايل دي صفحه فاضيه يا عم. قال له غبي ده انت. استغرب كايل من الكلام وما فهمش هو يقصد ايه. فبيشرح له ان الصفحه دي تقدر تكتب فيها اي حاجه نفسك فيها، والحاجه اللي هتكتبها هتتحول لحقيقه. وبيديه الموبايل، وكايل بيقول في سره مين المجنون ده، وبيمشي وهو لسه مش مستوعب اللي حصل. وبالليل بيقرر يجرب فعلا التطبيق، وبيسجل دخول عليه، وبيكتب انه عايز ابوه وعربيته يجوا من كاليفورنيا، وبيسيب الموبايل وينام. وتاني يوم لما بيصحى بيبص من الشباك، وبيلاقي فعلا عربيته موجوده بره، وبيستغرب قوي. وبيسال امه لو كان ابوه جه على هنا، فبتقول له انه راح الشاطئ. ومن هنا نعرف ان الراجل ما كانش بيضحك على كايل، وان التطبيق ده سحر فعلا. بيروح بعدها المدرسه، وطبعا مش بيبقى واخد هناك غير على لوني اللي بيفضل يتكلم. هو احنا طول الفيلم هنشوفه بيتكلم بس حرفيا يعني. المهم بيساله كايل لو كان سمع عن تطبيق اسمه الكون، فبيرد عليه انه ما يعرفش غير الانستجرام، وما عندوش متابعين غير امه وجده، ده حتى ابوه بيبقى شايله من عنده. وفجاه بيقف كده وبيسال كايل هو ايه التطبيق ده؟ فكايل بيقول له لا ده حاجه كده قريت عنها. وبيبص على الحيطه وبيلاحظ اعلان عن اختبارات للصوت، فبيقرر يشارك، وده لانه عايز يقرب من داني طبعا. وبنروح لقاعه الاختبارات، ومدرب الفريق اللي اسمه مودي بيكون قاعد بيسمع اصوات المشتركين، وبيقول للبنت اللي واقفه على المسرح انه سامع صوتها زي ما يكون بيسمع قطه بتغني. وبتطلع البنت وهي محروقه جدا. وبره بيكون كايل بيكتب على التطبيق انه عايز يبقى محترف في الغنى الكلاسيكي، وبيطلب السيد مودي من الموجودين انهم يخرجوا ويجوا في ميعاد البروفا. وفجاه بيدخل كايل المسرح وبيعرف نفسه،
وبيطلب انه عايز يشارك في الاختبار، فبيرجع المدير الناس تاني ويسمعوه. ولما بيسالوا عن الاغنيه اللي هيغنيها بيقول له انه مش محضر حاجه وهيرتجل يعني. وبيبدا كايل يغني وبيطلع صوته زي صوت الست اللي بتغني في الاوبرا حرفيا، وبيتصدم كل الموجودين، ومن الصدمه ما بيعرفوش يمسكوا نفسهم من الضحك، وبيتريق عليه براين والمدرب لحد ما بيتضايق كايل وبيخرج. واول حاجه بيعملها انه بيروح للراجل اللي اداله الموبايل وبيعرفه ان التطبيق سحر فعلا وبيحقق له كل اللي بيكتبه، بس اخر مره ما كانش زي ما هو عايز. وبيطلب منه يعرفه ازاي يتحكم فيه، وانه عايز يحذف حاجه اتمناها ويرجع صوته الطبيعي. فبيرد عليه الراجل ان ما ينفعش ترجع حاجه في الماضي، بس انت ممكن تحدث حالتك اللي انت فيها دلوقتي. وهو راجع للبيت بيقابل والده بنانا، هو اسمه بنانا بجد يعني، هو بالنسبه لنا السيد موزة. المهم بيحضنوا كايل وهو مبسوط انه رجع زي ما كان بيتمنى بالظبط. وبتدخل عليهم ام كايل اللي هي داريل اللي بيبان عليها الغضب من جوزها، وبتساله عن وجوده هنا. بيغير الموضوع بنانا وبيقول لها يعني حلويتي كده يا داريل وبقيتي وبعدها بيرجع في كلامه صحيح نسيت انك صارفه كل فلوسك على عمليات التجميل. ولما بيرجع كايل اوضته بيفكر في الكلام اللي قاله له الراجل، وبيقرر يحدث حالته فعلا، وبيكتب انه عايز يغني مع داني في المدرسه ويبهر كل الموجودين. وبيروح تاني يوم يطلب من مدرب الفرقه يديه فرصه تانية، وقبل اي رد بياخد كايل المعلقه اللي معاه وبيعمل بيها موسيقى وبيبدا يغني. وهنا مش زي اخر مره، لا ده كان محترف في الغنى فعلا، وبيخلي كل الحاضرين في صدمه من صوته، وبيفضلوا يسقفوا له، والسيد مودي مش بيبقى مصدق اللي سمعه. واثناء ما كايل بيغني بيروح يشد داني علشان تغني معاه، وبيعملوا احلى دويتو مع بعض، وبيفضلوا يغنوا ويرقصوا. ولما بيخلصوا كل المدرسه بتحييهم وبيطلعوا ترند على السوشيال ميديا. ومن وقتها بقى كايل بيبقى محبوب من طلاب المدرسه، وكمان بيقرب من داني والفرقه. واثناء ما هم قاعدين بيجي عمنا براين وبيطلب من داني تخرج معاه وبترفض. ووقتها بيقوم كايل وبيتحداه انه هيضربه، وقبل ما بيخرج بيطلع تليفونه وبيطلب من التطبيق انه يخليه قاتل زي بروسلي ويهزم براين. وفعلا اول ما بيبدا القتال كايل بيعمل حركات هو ذات نفسه مش عارف عملها ازاي، وبيفضل يضرب في براين لغايه ما بيرميه على العربيه، وبيزيد انبهار الطلاب بكايل اكتر. بالليل بيبقى قاعد بنانا مع عيلته وبيتعشوا سوا، وبتعرفهم ماكسي ان كايل اتخانق في المدرسه، فبتتضايق مامته جدا من اللي عمله وان هي ما ربتهوش على كده. اما بنانا فبيقول له اتخانق براحتك يا كايل يا حبيبي واعمل اللي انت عايزه. وبعدها بيطلب كايل منهم يخرج مع صاحبته، وعلى الرغم من ان مامته ما بتبقاش موافقه ابوه بيديه مفتاح العربيه بتاعته وبيطلب منه يستمتع بوقته. وبياخد كايل داني بالعربيه وبتساله احنا رايحين على فين كده، فبيقول لها اي حاجه انت نفسك فيها النهارده هعملها لك. بتتبسط داني وبتضحك وبتقول له انها بتحب الملاهي جدا خصوصا لعبه الدولاب. كايل بيقول لها يا بنت المحظوظه تصدق انا اعرف واحده قريبه من هنا. وبينزل قدام دولاب الملاهي فعلا، وبتبقى داني مبسوطه قوي، وبياخدها كايل وبيطلعوا وبيقضوا ليله جميله مع بعض. وكايل بيوعدها انهم هيفوزوا ببطوله الغنى السنه دي. وتاني يوم في المدرسه بيقرر كايل انه يقول للوني على موضوع التطبيق ويخليه يوعده انه ما يقولش لحد، بس لوني بيفضل يهزر وما بيبقاش مصدق الكلام اللي بيقوله كايل. ازاي يعني التطبيق بيحقق لك اللي انت عايزه؟ وبيعرفوا ان ده اي كلام وانه خلاص اتجنن. بس كايل بيصمم يثبت له انه بيتكلم بجد، وبيديله لوح التزلج بتاعه وبيطلب منه يستخدمه. بس لوني مش بيعرف يتزلج اصلا، بيقول له كايل يقف عليه بس وهو هيتصرف. وبيكتب على التطبيق انه يخلي لوني ماهر في التزلج، وفعلا لوني بيتزلج قدام الطلاب وهو مش فاهم ازاي بيعمل كده، بس بيكون مبسوط. وفجاه بيحط دريك عصايه الهوكي تحت لوح التزلج وبيوقع لوني من عليه. وبيروح كايل بسرعه يطمن عليه وبيتعصب على دريك اللي كمان ممكن بسبب اللي عمله ده يأذيه. فدريك بيقول له انه مش مشكلته وبيتنمر على لوني وعلى انه تخين. ووقتها كايل بيديله لوح التزلج وبيتحداه يورينا نفسه كده. ولما دريك بيقف عليه بيبدا كايل يطلب من تطبيق الكون ان دريك يفشل في التزلج والناس كلها تضحك عليه. وفعلا ما بيتحكمش دريك في نفسه وبيخبط في سله زباله وبيقع، وكل الطلبه بيصوروه وبيطلع دريك ترند. وبنشوف كايل عند داني في البيت بيذاكروا، وبيلاحظ ان داني بتكتب اغاني كمان مش بس بتغني، وبيطلب منها تغني له حاجه من اللي كاتباهم، وبيفضل يبص لها بنظرات حب وكده يعني انت فاهم. وتاني يوم بيكون الفريق بيتدرب على الاغنيه اللي هيغنوها في البطوله، وفجاه بيوقفهم كايل وبيطلب من المدرب انهم يسمعوا اغنيه داني اللي كتبتها بدل الاغنيه دي، وانها خلاص موضه وقدمت. في الاول مودي بيرفض، بس في الاخر بيوافق ويسمعهم، وفعلا بيغنوا الاغنيه وبيبهروا المدرب والفريق اللي بيبان عليهم اعجابهم بالاغنيه والتفاهم اللي ما بين كايل وداني. وبيطلعوا هما الاثنين وهما مبسوطين ان الاغنيه عجبت المدرب. وبيلاحظ كايل ان الطلبه بيحتفلوا، وبيسال داني اللي بتقول له ان النهارده بيكون اول مباراه في بطوله الهوكي، وان الاسوأ من كده ان اهم مباراه في البطوله هتكون في نفس يوم العرض الغنائي، فهي كده كده متوقعه ان محدش هيحضر يعني. المهم بتقف تشكره على اللي بيعمله معاها وبتسيبه وبتروح لفصلها. وبيجي غريب الاطوار براين وبيعرفه ان عمل عليه سيرش على جوجل وما لقاش ليه اي اغنيه واحده توحد ربنا حتى، وان اكيد اللي بيحصل ده وراه حاجه اكيد هيعرفها. وفي كافيتيريا المدرسه بيعرف لوني كايل انه عيد ميلاده السبت اللي جاي، وانه متعود كل سنه يروح لمطعم بيحبه قوي بس دايما بيروح لوحده. لكن كايل بيقول له انه هيجي عيد الميلاد، فبيتبسط لوني جدا ان عرف يعمل صاحب زي كايل. وبيدخل دريك للكافيتيريا وبيتضايق لوني زي كل مره وبيتعصب
بيعصب كايل بس مش بيقدر يعمل حاجه، ولوني بيعرفه انه مش هيقدر عليه الا لو انضم لفريق الهوكي واتغلب عليه، وده مستحيل. كايل بتعجبه الفكره قوي، وطبعا مع التطبيق اللي معاه مفيش حاجه اسمها مستحيل، وفعلا بيدخل ملعب الهوكي يطلب من المدرب انه يلعب في الفريق، وبيستغرب المدرب لكن بيبقى عايز يشوفه هو ممكن يعمل ايه. بس التطبيق هنا خانه للمره الثانيه، وبدل ما يبقى لاعب هوكي بيبقى ولا اجدع راقصه باليه زي ما انتم شايفين كده. بس بسرعه بياخد كايل الموبايل وبيحدث اللي كتبه بصيغه واضحه، وفعلا كايل في الملعب بيتحول للاعب هوكي كبير وبيجيب هدف خرافي، والمدرب بيقرر يضمه للفريق. وفي المباراه الثانيه بيقعد دريك على الدكه وبيدخل كايل اللي بيأدي مباراه هايله. طبعا كايل دلوقتي بقى هو اللي واخد اللقطه في المدرسه، وكل الطلبه بتحييه وبيفضل يوقع عليهم ولا كانه بيلعب من سنين ومشهور. المهم بتيجي داني وبتساله ليه ما جاش البروفا الصبح، بيعرفها كايل انه صحى متاخر، فبتفهمه انها مبسوطه جدا باللي بيعمله بس خايفه ينشغل عن الغنى ويركز في الهوكي، وبيطمنها كايل انه ما يقدرش يعمل كده وان الغنى اهم بالنسبه له. وبالليل وهو قاعد مع لوني بيتكلموا وبيدخلوا اصحابه في الفرقه ومعاهم شارلوت، وبيطلبوا منه يجي يقعد معاهم احتفالا بالفوز بتاع النهارده. وهم قاعدين بتحاول شارلوت تتكلم معاه وتقرب منه وبتعزمه على حفله عاملاها في بيتها، وهتبقى مبسوطه قوي لو هو جه. وفعلا تاني يوم بيروح كايل للبيت عندها، وبتبقى حفله كبيره وفيها ناس كتير وبيقضي وقت معاهم وهو مبسوط. بس على الجنب التاني بيكون لوني قاعد مع اهله في المطعم يوم عيد ميلاده ومستنيين كايل لكنه ما بيجيش. وبتشوف داني صوره لكايل مع شارلوت فبتتضايق جدا، وبيحاول كايل وقتها يفهمها بس هي مش بتسمع له، وبتقول له ان مفيش حاجه بينهم اصلا وانه اتغير قوي وبقى مجرد دريك جديد. وبيقابل كايل لوني على السلم واللي مش بيرضى يبص له لانه زعلان من اللي عمله، وبيكون كايل بيخسر كل اللي بيحبهم، لكنه بيروح يتكلم مع لوني وان ما كانش قصده يفوت يوم عيد ميلاده وانه جاي علشان يصالحه وهيغيره لشخص عنده اصحاب كتير ومحبوب عن طريق التطبيق. فبيرفض لوني وبيقول له انا عايز اكون زي ما انا وما تبقاش حياتي بيتحكم فيها تطبيق، وبينصحه يبعد عن استخدامه تاني وبيمشي. ووقتها بيكون براين سامع كل حاجه. كايل بقى بيروح يقعد مع اهل شارلوت ويتعرف عليهم، وبيفضل ابو شارلوت يستهزأ بيه وانه مش من مستواهم وما ينفعش لبنتهم. وكايل وقتها بيطلب انه يدخل الحمام، وهناك بيكتب ان عايز اهل شارلوت يحبوه، ولما بيطلع بتتغير معاملتهم ليه خالص وبيفضلوا يهزروا معاه ويبان انهم حبوه قوي وموافقين عليه لبنتهم. وشارلوت ما بتبقاش فاهمه ايه اللي بيحصل ده، وبتقوم ام شارلوت تطلب المساعده من كايل في المطبخ، وبيظهر انها حبت كايل كراجل وبتحاول تقرب منه وبيقول لها يا وليه انت جوزك قاعد بره، وبيحاول يخلع باي طريقه بس ما بيعرفش، لكن في الاخر بصعوبه قوي بيقدر يهرب منها. ولما بيرجع على البيت بيلاقي اهله بيتخانقوا، وبيفهم من كلامهم ان ابوه مش قادر يشيل مسؤوليتهم وانه مش بيشتغل، وطول الوقت كايل كان مفكر ان مامته عملت كده لمصلحتها، لكن في الحقيقه هي بعدتهم عنه علشان تخليهم يشيلوا مسؤوليه نفسهم. وفي البروفه تاني يوم بيكون كايل وكمان داني مش مركزين ومش عارفين ينسجموا مع بعض زي الاول، وبتقرر داني تنسحب وتخرج، فكايل بيمنعها وبيقول لها ان هو اللي المفروض يخرج. المدرب بيقول لهم احنا هنتعازم على بعض ولا ايه؟ البطوله فاضل لها 5 ايام، ايه يا جدعان ايه اللي بتعملوه ده؟ بس كايل بيعتذر عن انه مش هيقدر يكمل وبيمشي. وهنا بقى ده بيكون بمثابه عرض تقديمي لفريق الهوكي علشان يشجعوهم قبل المباراه النهائيه في البطوله. وبيتكلم المدرب اللي بيفضل يحكي عن حياته المأساويه وان قد ايه بقى البطوله دي مهمه بالنسبه له وكل الكلام ده يعني. المهم بيدي المايك لكايل اللي يعتبر قائد الفريق دلوقتي، وبيحيوه كل الفريق، وكايل بيشكرهم جدا ولسه هيتكلم المعلم براين يخش في الموضوع وياخد المايك وبيقول للناس طبعا هو عارف يقنعكم انه مغني ولاعب هوكي وبيطير في الجو وكده، بس الحقيقه ان كل ده بسبب ان معاه تطبيق سحري بيخليه يكون اي حاجه هو عايزها. محدش طبعا من الجمهور بيصدق الكلام اللي بيتقال، وده لان كلام ما يتصدقش اصلا، لكن كايل مش بينكر وبيفضل يفهمهم ان كلام براين صح وانه ما يعرفش عن الهوكي غير انه رياضه اصلا وانه فعلا شخص فيك. والجمهور بيقول يا عليك يا كايل وعلى تواضعك، وبينبهروا بيه اكتر المجانين وبيفضلوا يحيوه. اما هو بقى بيلاحظ داني وهي ماشيه فبيطلع يجري وراها وبتقول له ان عنده كل حاجه دلوقتي واظن مش محتاجها خلاص، فبيعرفها ان الشخصيه اللي هو عليها دلوقتي ما بتمثلوش، وانه لو عنده فرصه يرجع كل ده زي الاول هيعمل كده، بس هو مش قادر وما بيتصدقوش داني وبتسيبه وبتمشي. بتروح مامة كايل تصحيه علشان المدرسه زي كل يوم، وبيرفض كايل انه يروح، ولما مامته بتساله عن السبب مش بيتكلم فبتقرر تهديه وتطلب منه يقول لها اللي حصل. فبيعرفها انه نشر بوست على مواقع التواصل ادى لاذيه ناس كتير وانه مش عارف يعمل ايه، فبتقول له ان اللي بينشر حاجه ممكن يحذفها او حتى يعيد تصليحها، وان مواقع التواصل دلوقتي مش حقيقيه، كل اللي بيتقال عليها هو تسليط الضوء على الحاجات اللي الناس عايزين انها تتشاف. وبعدها بينزلوا يفطروا ويدخل بنانا ابوهم وبيطلب من امهم تحضر له الفطار، فبيقعد كايل مكانها وبيسال ابوه عن اخبار شغله، فبيعرفوا ان لسه مش لاقي شغل مناسب. وقتها كايل بيفهمه ان مفيش حد هيحضر له اكل او يعمل له اي حاجه من بعد النهارده، وبيقول له ان بعد ما امه بعدتهم عنه كان طول الوقت بيتمنى يقعد معاه، وانه كان هيعمل اي حاجه علشان يرجعوا لحياته تاني، بس ادرك ان هو اللي مش عايزهم في حياته، وبيقول له انهم يستاهلوا حد يكون عايز يبقى معاهم. بنانا
بيتضايق من كلامهم وبيقوم بيقول لهم سديتوا نفسي، طب والله ما انا واكل. بيروح كايل لبيت لوني يعدي عليه ويروحوا المدرسه سوا، وبيقول لاهله انه بيكون صاحب لوني، وبيبان عليهم الصدمه زي ما انت شايف كده. لوني ابننا ليه اصحاب ويسالوا عليه، انت اكيد يا ابني غلطان في العنوان. وام لوني بتقفش فيه، وتعالى يا ابني ده انت خلاص بقيت واحد من العيله، تعالى خد. بعدها بينزل لوني من فوق وهو مش شايف حد قدامه، وبيروح كايل وراه ويقول له نكته، ومن هنا اتصالحوا بعدها على طول. طيب او لوني ده. المهم في المدرسه بياخد كايل اكله وبيروح يقعد مع دريك، وبيقول له دريك انت عايز مني ايه تاني؟ مش اخدت شهرتي وشارلوت حبيبتي؟ سيبني اطفح مع نفسي بقى يا عم. بيعرفوا كايل انه جاي علشان يرجعه من تاني لكل ده، وبيتفقوا على خطه يعملوها يوم المباراه تخلي دريك يلعب مكانه، وان شاء الله يعني يفوز بالبطوله. وفي البروفا المدرب بيتعصب على داني وبيقول لها في يا داني مالك ما تظبطي كده، العرض خلاص بكره، بعد اذنك سيبي مشاكلك العاطفيه دي على جنب وركزي في الاغنيه. فبتطلب منه داني انها تغني الاغنيه اللي كانوا بيتضربوا عليها زمان، وبيوافق مودي طبعا، وده علشان بتكون اغنيته. وبيجي يوم نهائي الهوكي اللي بيكون في نفس يوم العرض الغنائي، وبيقرر كايل يعيش حياته زي ما هي، ومحدش بعد النهارده هيقدر يتحكم فيه. وبيدخل المباراه وكل الجمهور متحمس جدا، وبيبدا النهائي. وفي اول المباراه بيقع كايل وبيعمل نفسه اتصاب، وبيجي المدرب وبيقول انا عارف هقومه ازاي، وبيبدا يحكي انه لعب وهو عنده كسر في ظهره وفي رجله وفي ايده، وكسب المباراه برضه. كان بيلعب بايه ده؟ طيب والله مش عارف. المهم الكلام ده ما جاش خالص مع كايل، قام المدرب قايل لهم طب شيلوا بره الملعب. ونروح نلقي نظره كده على العرض بتاع داني، هنلاقيها لسه ما بداتش خلاص، نرجع للنهائي تاني. ودريك وقتها بيقول للمدرب انت بتفكر في ايه؟ دخلني بسرعه هنخسر المباراه. وفعلا بيدخل دريك مكان كايل زي ما كانوا مخططين بالظبط. وفي اوضه اللبس بيجي لوني ومعاه لبس كايل علشان يغير ويروح يغني مع داني بسرعه، وبيطلعوا يجروا. ولوني بيعمل حركه غبيه ملهاش معنى كده، راح قال لكايل سوري انا اصلا اتحمست شويه معلش. وبيوصلوا للمكان، وهناك الدور بيجي على فرقه السيد مودي، وبيطلعوا على المسرح وبتغني داني الاغنيه. وفجاه بيدخل كايل بالجيتار بتاعه في وسط الجمهور، وبيبدا يعزف لحن الاغنيه اللي كتبتها داني. وفعلا داني بتنسجم معاه، وبيعملوا عرض بيكسروا بيه الدنيا. وبيمسح كايل التطبيق من على موبايله وبيرجع لحياته الطبيعيه، وبيعتذر لداني، لكن بعد كل الرقص والشو ده بترفض تسامحه برضه. المهم بيطلع داني وبيلاقي اهله كلهم فخورين بيه ومبسوطين بادائه في العرض، وبيلاحظ ابوه واقف بعيد، فبتعرفه امه انه جاي يودعه بس، وهيرجع لمكان ما جه تاني. وبيقول بنانا انه هيفضل بعيد لان ده افضل ليهم، وبيطلب من كايل يخلي باله من عيلته كويس، وبيحضنه وبعدها بيمشي. وبياخدوا كلهم صوره مع بعض، وبيرجع كايل المدرسه، وكل الطلبه بتكون بتسلم عليه وبتتعامل معاه بلطف، وبيظهر ان حياه كايل رجعت هاديه من تاني. وبيشوف داني وهي جايه وبيروح يصالحها، وبيقول لها بقول لك ايه، فبتكرف له وبتكمل طريقها. وبعدها بترجع تخبط على كتفه وبتقول له قول يا، قام قال لها يا على الفرحه دي اللي انا فيها. وبيخلص الفيلم. وبقول لكم سلام او سلامات او سلاموز عشان السيد بنانا